سيداتي سادتي، تتابعون الآن معي مباراة حماسية مشتعلة بين فريق رونالدو وفريق ميسي. خليكم ويانا وخلينا نشوف من اللي يفوز ومن اللي يخسر. وتبدأ الآن المباراة. يلعب باص، يلعب باص، ما يلعب باص، يقطعها، مقطوعة من علاوي. يجي زيد، زيد يركض، يركض ويحصلها ويقطعها، يقطعها من عباس. والآن ترجع الكرة بيد علاوي، علاوي يشوت ولكن لا أين يا علاوي. ترجع الكرة بيد عمودي، علاوي يشوتها، ترجع بيد ابو الاحمر عباس، عباس يقطعها علاوي، علاوي يلعب باص لزيد، زيد يتقدم، زيد يتقدم، يتقدم، يراوغ، يراوغ عباس. ترجع الكرة بيد تحسين، تحسين، تحسين ويشوت فوق المرمى، الا شوية كانت تجي هدف. الان فريق رونالدو اللي هو متكون من فريق علاوي اللي هو تحسين، فريق زيد وفريق حمودي. الان الكرة مع فريق رونالدو، الان بيد زيد، زيد يلعب باص الى حمودي، حمودي يشوت، والان الكرة تروح يم حسن، حسن يلعبها للحارس علاوي. الان الكرة بيد علاوي، علاوي يلعب باص لمن؟ عباس، عباس، عباس يحاول يراوغ، عباس يلعب، عباس يراوغ حمودي، عباس يشوت ويصدها علاوي، حارس مرمى ممتاز علاوي اللي هو تحسين. قدم زيد، زيد تنقطع الكرة، ترجع يشوت وبرا المرمى. الآن ترجع الكرة بيد زيد، زيد تنقطع إلى علاوي، علاوي الآن هو حارس المرمى، يحاول يشوت لكن يغير رأيه ويشوتها إلى أين؟ لا زيد، زيد كرة علاوي مقطوعة، يبعدها علاوي، إلا شوية كانت تجي هدف. الآن هجمة مرتدة، هجمة مرتدة، هجمة مرتدة، يصدها علاوي، ترجع بعد الكرة، شوت، هدف، هدف رائع، يدخل المرمى. تحسين مصدوم لما ما شاف الطوبة عبرت من راسه. ترجع الآن كرة بيد زيد، زيد اللي كل شيء ماكو ما يلعب باص، زيد يلعب باص، ترجع الكرة مقطوعة الآن بيد عباس، عباس يحاول، عباس يحاول، شوت، هدف، هدف ثاني فريق ميسي. تحسين اليوم ماكو، تحسين اليوم ما يقدر يصد خطية. الآن الكرة يحاول يحكي ويا زيد، يقول له العب باص، زيد يقول له الحمود يصعد انا الجولشي، بدله وصعد، وزيد نفس الشيء هم يلعب باص، يلعب باص، لا زيد يحب بس يراوغ وماكو شيء، ويلعب باص بالغلط تنقطع، ترجع مرتدة عليهم، صح، خطرة، خطرة، هدف، حاول يبعدها تحسين ولكن رجعت هدف، هدف ثالث مصلحة فريق ميسي. زيد، زيد يشوت، زيد لو يشوت لو يراوغ كل شيء ماكو، لا يلعب باص ولا أبد. والآن ترجع الكرة مع عباس، عباس يتقدم، عباس يتقدم، يقطعها زيد، يرجع يقطعها عباس، ترجع له عباس، يحاول يلعب باص إلى حسن، شوت، يصدها علاوي حارس المرمى، علاوي يحاول يقطعها، يتقدم عباس، يتقدم عباس، حركة جميلة وهدف رابع الفريق ميسي، هدف رابع الفريق ميسي. والآن ترجع كرة لصالح فريق رونالدو، حاليا هو خسران نتيجة 4-0. ترجع الكرة بيد زيد، قدم زيد تنقطع كالعادة، ترجع إلى حارس المرمى علاوي، علاوي يحاول يلعب باص، يلعبها لمن؟ عباس، عباس يحاول يسدد، يحاول يسدد غير رأي، يلعب باص، شوت برا المرمى، يبعدها حارس المرمى حمودي، يا بطل يا حمودي. الآن ضربة ركنية فريق ميسي، فريق ميسي اللي يلعب باصات ومتعاون بيناتهم، لكن فريق رونالدو اللي هو متكون من زيد وتحسين وحمودي، خاصة زيد لا يلعب باص ولا يساعد فريقه ولا أبد، لازم يتكون من فريق جماعي، عمل جماعي، تلعب باص حتى يصير لعب. حالة دفع ولكن ما اعتقد بيها شيء، انه حجزه ووقع. شو يقول الحكم؟ ما بيها شيء، العب. شو التحسين برا المرمى، تحسين يلعب باص فريقك، يلعب باص، تحسين يقول له العب باص، ليش ما تلعب؟ لا على اليوتيوب ما يلعب باص. هنا حارس المرمى علاوي اجى يقول ما حد ما يوصلني، خلنا اجي يمكم واشوف. يلا هذا الباسكل وين دخل معود؟ يلعب زيد كالعادة، تنقطع من زيد، يلعب تحسين، يلعب له باص تحسين، حلوة تحسين، قدم تحسين، روح روح حمودي ويا تحسين، حمودي شوت، هدف لصالح رونالدو سي. الان نتيجة 4-1، واخيرا جول فريق رونالدو 1. شوف يا زيد. داوي. لعبت باص جولت. علي. لازم الفريق يتكون. ها شنو هاي؟ هدف خامس من مكان بعيد، منتهين يسولفون وجا عليهم جول. ادري شنو، فريق نايم، وين كنتوا؟ ترجع الكرة يم زيد، زيد يلعب باص حمودي، حمودي يتقدم، يصيد حارس المرمى علاوي، علاوي فوز. علاوي. حسين علاوي. يلا سويها، خلنا تحسين. اسدها، تعال علي وسويها. نحاول نسوي حركة السي، يقدمون على تحسين، هدف سادس الفريق السي، صاروا نص يلا. فريق شي يسحب. يلا علاوي سي. مو هنا، سويها هنا بعيد، غير جت يمي. خسارته، هو فرحان إنه هو يلعب خوش، يلعب حمودي خوش، يلعب ويلعبون باصات. يحاول هنا تحسين يسوي حركة رونالدو. يلا علاوي، علاوي يلا. سي. والى هنا تنتهي مباراة بفوز فريق ميسي، فوز ساحق بنتيجة 6-2 على فريق رونالدو. تحياتي لكم، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيه. دمتم سالمين.